فزنا بالجولة، الحكم. ها، الحكم، طيب. الحكم. ايش صار على الحكم؟ يا الله، ما احب النظام هذا، اكره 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 النظام هذا. كل الكومنتات عندها يمزح يمزح يمزح، شوف يمزح. تزعل وانا اللي منك زعلان، تكسى وتجرح قلبي مغليك. مش انا عادي، كلمة يعني سمسم، انت عادي. وسام، ما في شي، شوي لازم يصير لك. في حساب وهمي. اخوك سلطين ما تقدر على السلطين ركز. ما ادري عنه، مع نفسه. انا ما اخطيت، انا عادي يا اخي، والله ما يا اخي ادري. صل على النبي، بعطيك معلومة، شوف. ها. بعطيك مقطع معلومة ال comment ولك زين، لازمة. انا الحمد لله اول مرة زي كذا comment ما يقلب علي. بعطيك معلومة ولك لازمه. ها. تبي تسمعها ما تبي تسمعها بكيفك. حلو. لا تبرر، لا تبرر. بس انا عادي يا اخي. ما تبرر، خلاص انت ما سويت شيء، ليش تبرر؟ ليش؟ انت قاعد تمزح مزح، خلاص ما تقبلتها عادي، ما زعلت، ممكن ما تقبلتها تطلع خلاص، بس انتهى هو يا الموضوع. أخي. شو الأخبار؟ انا عادي يا جماعة، انا والله ما اغليها داري، يعني ما بيها تزعل، يعني ما بيها تزعل، بس في النهاية اذا هي تغليك وانت تغليها ما راح تزعل، هذا عادي. تمزح. ترفض، ارسلت لها قصة ترفض. تزعل وانا اللي منك زعلان، تكسى وتجرح. دخل فاروق. تكسى وتجرح قلبي وغليك. وقف comment يا تكفون. دقيقة، الحين يدق على فواز. وصلت؟ ها؟ خلها تدل ال guest اللي هنا. إيه. دقيقة، وين ال جوزيف؟ جوزيف يا جماعة، جوزيف مو طلع لي، والله مو طلع لي. جوزيف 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 مو طالع لي، مو طالع لي، مو طالع. شكله داخل guest جوزيف. اخ اخ، لا يا ندخل معه. جوزيف يلعب، جوزيف بجولة. عادي وانت تشوف guest ات ما تذكر اسم، عادي، ترى هذا شيء مو حلو. اي وش اللي؟ يعني مثلا ارسل لك guest مو وقته تقول اسمه وترفض، غلط. ارفض واسكت خلاص. جوزيف والله مسكر ال guest. والله بعصا جوي، خاطر اقفل البث اصلا. تقفل البث ليش؟ ادخل guest ات بس خلينا ننبسط. والله بعصا جوي، لان مي حلوة انها تطلع وتسكر بوجهي، بعصا جوي بس يلا. يا رجال، انت اي شيء يخرب ترى مشكلة، اي شيء يخرب جوك هذه مشكلة ترى. comment او guest يخرب منو هذا mood ك. bro؟ ممكن اسالك سؤال تجاوبني؟ اسلم. 19,000 يحبونك هذولا، تقفل البث ليش؟ ليش تخرب جوهم؟ مبسوطين هم يضحكون. نبي انت هو الشاعر، ما في guest ات، تخيل. خل ادق على جوزيف. ادق على جوزيف قل له تعال. جوزيف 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 جوزيف. ايه زرزر اكثر. لا ما في ما. اللي ما سوى follow يسوي follow يا اخوان. اضيفوا سلطان سناب سلطان العنزي. سلطان برج ضايفينك من اول يا بعد قلب انت. نيف مو نيف فاتح نيف. نيف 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 نيف. اخ اخ. نبي فاروق نبي، خلونا نسولف معكم دام ما من احد. اي والله خلينا نسولف. اخ ايش رايك نروح نسوي كاسة شاهي بس؟ روح يلا. ها والله حقت شاهي. يلا. خلي الواحد يمخمخ. سوي شاهي. الامور طيب. نسوي الحين ناخذ هذا ناخذ هذا. هذا ناخذ هذا. وين جوزيف؟ هلا هلا بالمطبخ. يلا حيهم. ارحبوا يا حلوين. هلا سلطان، هلا مين معك؟ راشد؟ راشد معك؟ ايه هلا ارحب يا راشد. هلا بالشيخ. هلا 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 ويعطيكم العافية. شو اخبارك؟ سوبر تمام، وانتم؟ جوزيف سوينا كبسة قبل شوي، تمنيناك موجود. فرجيني سلطان عن جد، فرجيني كيف طلعت، فرجينا كيف طلعت. كلنا خلصنا والله، كلنا خلصنا، بس لذيذة لذيذة لذيذة. زبطت يعني؟ حيل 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 حيل. طبعا الشيخ سلطان سواها. لا والله ما شاء الله. بعد راتب. جوزيف راشد بيطبخ اللي؟ والله العظيم اليوم انا بلقاء حلو على روتانا. حلو. ان شاء الله ينعرض ثاني يوم رمضان. طبعا قبل بين الجلسة هذه تعرف يعني معهم، تخيل انه الجلسة هذه يسالوني عنك. حلو ما شاء الله. كذا باللقاء على التلفزيون راح تشوف فقره عنك انت كمان؟ ايه. حطوا صورة، حطوا صورة صورتي صورتك، قالوا لي مين تشوف اجمل شخص؟ توقع مين اخترت؟ مين اخترت؟ اخترتك انت. عم بكذب صح سلطان؟ ليش اكذب؟ انتظر انتظر جوزيف انتظر. والله يقولون لي سلطان يسالوني. طبعا خلينا نلعب جولة دقيقة. اخوان انا ما هلا هلا صالح، يلا حيا راشد. ارحب صالح، ارحب ارحب مليون، ارحبوا حبيبي صالح. شلونكم؟ مبروك عليكم الشهر. يبارك بعمرك. يبارك. سلطان ضفتك، ضفني عندك. يلا والله يا سلطان متابعك ترى والله. اعز من يتابع والله. وضف جوزيف. جوزيف وش علومكم؟ وش اخباركم؟ الحمد لله مبسوطين. تمام. انت علومك؟ شو اخبارك؟ هذه تدرون كم قيمتها؟ ما نبي ندري. هي قيمتها لانك بتلبسها يا صالح، حلوة كيف ما لبستها خلص. عشان رمضان اسالني. ها؟ عشان رمضان. ما نبي نعرف، ما نبي نعرف، ما ابي اصلا مبينة خايسة واللي لابسها خايس. الله يسلمك. لا تزعل بعد تطلع من ال guest انت. انا؟ ايه. ليه عادي مزح هو. ايش؟ مزحة. ايه. تمزح انت ما انت صادق. طيب صالح انا بالغلط كبست لك yes، كنت فايت جولة انا وسلطان، تسمح لنا فيها؟ برجع فوت انا وياك. لا okay حبيبي صالح. سلطان صالح صالح لا دقيقة ضفناك صالح، ضفناك صالح الله يسعدك. لا يكون من وين صالح اول شيء؟ من طبرجل. ونعم انا تدري جيت طبرجل كذا مرة. والله اي والله جيت طبرجل. طبرجل حياك دق علي هذا جيت طبرجل راسلني خاص. خلاص تدري طبرجل اعطيك سطله زيت. ها؟ اعطيك سطل زيتون. ونعم زيتون؟ انت في عيلك اثنين خلاص. انتوا راشد، انتوا راشد، كل واحد كفو كفو اكيد. راشد ترى متابعك، ضفني عندك. عيوني لك ابشربي. الله يسعدك. اشوف ملاحي حكم عليك تزم اكثر. قلت يا رجل هذا والله لنا توسينا. وش حكم عليك؟ حكم عليه يزم اكثر. على من؟ على راشد. وجهني يستاهل. الله يسلمك. يقصد انا وجهي يستاهل. ما هو الله يسلمك. كم عمرك صالح؟ 15. تمزح. لا، مو درجة الحرارة عندك، عمرك انت. والله ما ادري. شو ما تدري؟ انت شكلك جاي بدس. راشد. اسالك سؤال تحلف انك تجاوب عليه بصراحة صالح، احلف. اي والله. وعد. من اجمل انا ولا جوزيف؟ ها. من اجمل انا ولا جوزيف؟ خشمك بس ارجع. من اجمل؟ ايه. اهم شيء القلب زين. لا اجمل اجمل. اصبر. كلكم نفس بعض. لا الاجمل انا والله يا سلطان كلكم وجيهكم تفتح النفس. راشد حبيبي حبيبي يا صالح حبيبي. ايش رايك يا راشد؟ ما يمنعون الا بعض. ها؟ راشد ايش رايك؟ كفو والله انك كفو يا صالح. بالله ضيفوني عندكم. والله ضفتك والله، واقول لك لا كل اللي عندك خلهم يضيفوني. خلاص اللي بيضيف يضيف، انا ما اقدر أجبرها. يعني ان شاء الله ما يخلص رمضان غير انه واصل المليون، مو مليون 500,000. وقل لا اله الا الله. لا اله الا الله. انت متى تسكر؟ اسكر الساعة 4 5. كم الساعة الحين؟ الساعة 3. مو قسط يعني حلو يمدينا عليك. بنطلع معك اليوم يا اجمل صوصو بالدنيا. لا تقول لي صوص. صوصو. قل لي دجاجه ولا فروجه، كبرني شوي. ارحب ضيفانك لعبت بخير. خلاص يا اجمل دجاج. امزح اجمل صوص. لا تقول لي دجاجه لو سمحت، قل لي ديج. انا دجاجه خلاص. لا يا سلطان لا تقول دجاجه انت. لا تكسر. انا ديج ديج. ما عليك ال comment، هو قاعد يمزح معك. شو يا ما عليك ال comment. حزب اللطافه. صالح انت دجاجه؟ ها؟ انت دجاجه ولا من هو؟ ابى افهم. لا انا ديج، لا تقول لي دجاجه. خلاص سلطان ديج رومي خابرني يقول. انا بزعل كسر خاطري. لا امزح سلطان. ابي اعرف انت تتكلم تشبه اللي بيعرف اللي قبل شوي. تشبه من جوزيف. انا زعلت خلاص. زعلت تشبه من جوزيف يا سلطان. يا اخوان comment خير زعلتوه. سلطان هلا. الله يوفقك يا صالح. وش دقيقة يا صالح، هذا وش هذا؟ هذا قلب. اشوف؟ لا هذا المعدة مو قلب. قريب من القلب، قريب من القلب منيح. إيه المعدة قريبة من القلب فعلا. شكرا لكم، الله يسعدكم، يعطيكم العافية. صالح حبيبي ترى بطلع قسم معك بعد شوي ان شاء الله على خير. حياك الله يا سلطان، والله اني من اشد متابعينك. انتوا راشد. انا بصير من متابعينك يا قلب اخوك انت. الله يسعدني اياك. صالح حبيبي شكرا على تفهمك يا قلبي، شكرا. هلا برجع اشوفك ولو ما والله شكرا طلعت مع الناس اللي تفتح النفس. حبيب قلبي. يلا موفق يا قلبي، موفق. اهلين جوزيف. هلا سلطان. سلطان اكيد انا sorry احرجتكم، انا ما بحب بس فكرت انت بعثت لي ايه لا اكيد، بس فكرت بعثت لي جولة عم بعمل accept وطلع صالح. لا عادي بالعكس والله العظيم انه فرصة تشرفنا فيه، كان شخص جميل. جوزيف اقول لك شيء. اللي اشياء احس انا سلطان يعني راح نحرق كرتك يعني قريب بجمال بالطبخ بالاشياء، قاعد نقدم اشياء احسك قاعد تتابع البث والله اليوم باللقاء تدري ايش قالوا لي؟ بس مش غلط، بتعرف شو انا مبسوط انه سلطان صار عم يطبخ، بتعرف قد ايه حلو الواحد يصير يعرف يطبخ وياكل. جوزيف من وراي. هلا بعد سلطان ححمسك نفوت على الجيم نعمل sport وخلص بتكون صرت. اليوم عملت sport، تدري اليوم ركضت. بلش والله؟ ايه هو ركض بس ركضته مو غريبة يعني، يركض على جنب كنا فار على جنب. يا الله شوف كذا، شوف ساعتك جوزيف، شوف ساعتك. لا ليه؟ بس بشوف شكله يعني فرجيني شكله. يا ولد عنده الساعات فخم، شوف هذه على ايدي شلون جاية. بس هي مش هالقد فخمة، بتعرف هي شو؟ شو؟ قدر الماركة تبعها شو؟ ما ادري ما اعرف. شيء جدا سهل. انا اعرف بالساعات شوف. لا مبين عليها ب 50 ريال. لا مش هالقد يعني. على شوي. هذه شوف. ايه حلوة. رولكس. هذه رولكس قيمتها ما يقارب يمكن 80,000 دولار. ما شاء الله ما شاء الله. هذه تقليد رولكس. زين 80,000 دولار. 40,000 يعني هلا انت بتحوي بايدك 40,000؟ نعم. تخيل يحمل بايده 40,000 وهو ما يسوى نص ألف. ليش ما اسوى نص ألف؟ ما سالتني السؤال ذا لانك خويي نزلت من سعري وانا كنت غالي انا. وين الشاي؟ ساعتي يا جماعة هيدي اديداس على تخيل فكرة. الشاي هذا اطلق أديداس. اطلق شاي في السعودية. تدري يجون من لبنان، يجون من لبنان. بس انا بحب هول الساعات اللي ما فيها كتير، عرفتوا انه على القد تكون ها هي بس ساعة عقرب وخلص. سوي لك شاي؟ هلا عم تسوي شاي؟ ما شاء الله. ايوه. هنا. سلطان صار عم بيقضي وقته كله بالمطبخ. ايه. لا انا توني دخلت المطبخ. تدري سلطان الحين إيش مع ريحه بصل ثوم، مع ريحه ورق عنب. شكرا. ليه سلطان عينوا لك اي متى الجولة تبعك الطبخ؟ اي نهار؟ بنص ابريل. ها؟ بنص ابريل. بنص ابريل. نص دير ادرب. ابريل يعني شهر ابريل. ادرب سوريا. هذيك يلا مشينا. نعم. انا عندي اياها هلا خميس الجاي 30 الشهر. والله متى؟ 30 على الساعة 9:30 عشية. يا اخي تدري شلون؟ خذها عادي ضحك. ليه؟ لانه انا الجولة نفسها شلون اقول لك، يعني انا كنت ابيها ضدك انت. انا كمان بصراحة وطلبت بهالموضوع، بس حطوني مع شخص ثاني، عرفت؟ فما عجبني الشيء هذا. يا اخي يمديك تغير. ليه سلطان انت عرفت مين ضدك او عرفت انت مع مين؟ شوف خليني اقول لك انا متى، دقيقة تبي اقول لك انا متى جولتي. انا بعد ما عرفت. انا جولتي 84. Thank you. جولتي بتاريخ يا ربي يا ربي يا ربي. لا لا لا. Thank you يا 84. شكرا. ايوه هذا هو جولتي يا طول العمر السلامة. قالوا بنرسل لك box حبيبي اخوي سلطان. انا سالت صح. ادارة ال event وقالوا انهم رتبوا كل شيء وحددوا الموعد، ما يمدي اي تغيير، يعني ما يمدي يحطونا مع بعض. طيب والمشاركين كلهم كويسين. الحبيب انت عنوانك لسه مثل ما هو عشان بنرسل لك box رمضان. صحيح. مكتوب سلطان KSA الرياض. لا هذا موقعي. Okay موعدي انا ب 14 ابريل الساعة 21:30 حتى 22:30. نفس التوقيت مثلي. Okay هذا توقيت ولا مقاسات؟ لا انت متى؟ انت ما انت 14 ابريل. لا بس قصدي نفس توقيت على 9:30 بالليل. ايوه انت 30 ابريل. ايه انا 30 March هلا الخميس الجاي. انت ايش؟ 30 March هلا اخر هاي الشهر. انا الحكم الاول جوزيف. قل لي. تحرش بس قاعد ابخر. انت بتدخن؟ ابي جحفه. مش مركزين بالجولة انتو. جوزيف انت تدخن؟ لا لا. تأرقل؟ لا لا لا. تدري يمكن هذا الشيء الوحيد المشترك بيننا. انت ما بتدخن ولا بتأرجل؟ يعني قصده تسهر يعني تنام متاخر انت دايم صح؟ هلا من ورا تيك توك، بس عادة لا، عادة كنت نام بكير بصراحة. شوف قلت لك من ورا التيك توك يسهر نفسه. يعني تسهر بالبرنامج. اسهر ايه انا قصدكم سهر برا؟ لا انا ما بسهر بصراحة. تدري هذه الاشياء المشتركة بيننا. انا لا ادخن تخيل، ولا اشيش، ولا اي شيء. ولا الحمد لله. هذه يمكن احسن شغله عندي والله، جد اتكلم والله، مع انه انا اصحابي دائما يقولوا لي دخن. برافو عليك محمد حبيبي. يعلق ذبحني، وهذا هو يعلق يا راشد. حط الجوال عندك. شو اللي عم بعلق؟ ايه اعطينا هالاحكام هات لنشوف. في تحديث ترى نزل. لا من لما ركبت عوازل صار ماش، صار خايس. تتوقع من العوازل؟ نفتح تنسيم تاع الهواء. ها؟ لا الجيران ينزعجون من الصوت صايرين. ما قاعد نشغل اغاني. ايش؟ ما قاعد نشغل اغاني، قاعد صوت. هي ينزعجون من الصوت. جوجو اسمعوا الاحكام، اسمعوا. الحكم الاول. إيه. لا ما يصير. جولة كاملة شعرك قدام كذا. okay. الحكم الثاني، الحكم الثاني تلبس لبس غريب، يعني مثلا تيشيرت احمر، بنطلون اخضر، shoes ابيض. جولة كاملة واقف نشوفك. جوزيف عادي تناديه سوسو. لا لا لا. الحكم الثالث، الحكم الثالث تروح ورا الباب، وكل ما ناديك يقول لك مين القطوه، تطلع تقول انا جوزيف. مين الحلو، تطلع تقول انا جوزيف. او اعطيك، تبي اعطيك حكم رابع سهل؟ لا بنزل شعراتي. لا اعطيك حكم رابع سهل، اللي هو تجي كذا كل ما ناديك يقول جوزيف تقول بخ، وحنا نخاف. يا هي. لا لا، بعد بحط لهم مي يعني. لا دقيقة جوزيف بسوي مثلك ثواني. تقول بنغالي. يلا هيك جولة يا، كاملة. فرجة. العب. يا اخي ليه ما نصير مثله يا اخي؟ شدوا يا جماعة الجولة تكون لنا. تدري خربت شكلك كذا. يقول مهودي. ما هو خربان خربان. اخ اخ اخ، راحت عليه. نفذ الحكم. ما نافذ. إيه. نفذ. بس تدري جوزيف يعني ما يفيدك الحلا والجمال وسلطان يحكم عليك، هذه اكبر سيطرة يعني. ليه عادي؟ ما هي الجمال لعبة. يعني ما يفيد، السيطرة هي الاهم، يعني سلطان يقول نفذ حكم. تخيل ال comment عندي كله يقولون خربت شكله، حرام ليه خربت شكله، صاير مو حلو، صاير شين. تخيل كل الكومنتات عندي. طيب منيح، طيب منيح. اول نحن مرة بدنا هيك. يا جوزيف يخرب شكلك للدرجة هذه. طيب بسيط. وفوق كذا سلطان يامرك امر وتنفذ. لا ما امر ونعم فيه. شباب فوزوني الجولة. ها سامعين الحكي؟ سامعين الحكي؟ هذه فرصتك الوحيدة، غيرها ما في فرصة. والله. انك المسيطر. طب تكبيس تكبيس. تكبيس يا جماعة الخير، تكبيس يا رب اللي يكبسون يا رب جماعة. تجيب والله أوائل. ادري هذا حكم، لا تكتبون صار شين صار شين، تكفون لا احد يكتب الشيء هذا. صح، هي تقبلوا انه هي بس حكم هلا. تقبلوا هلا انه عادي بنتفاجئ عادي بس. ترى عادي جد. صار شين صار، ليه تخرب شكله ليه؟ ترى يا اخوان، انسان عنده مشاعر واحساس، لا تجرحون له. جوزيف تعال تعال. اي والله. جوزيف ولا خله بعد الجولة لما ضبط شعرك نصور. لا عادي خلص، خدها للصورة هلا. لا خدها. بصور عشان سناب بحطها لك. شكلك بعدين مخجل افهمك كذا. ليه بعدين. شفتوا طب قد ايه بحبنا سلطان؟ ما بده ياني اطلع بهالصورة البشعة بالصورة. لا بسناب لا غير، احنا بالتيك توك عادي نضحك. بعدين البث صح. محفوظ. كم عندك بالبث؟ 5700. ها 5 بث المحفوظ، وانا كم ما شاء الله 19، يعني 5، ما حد يدري. ستر وغطا يا جوزيف على بعض، ستر وغطا بيني وبينك. ها يا جماعة بسألك سؤال، بسألك بسؤال دام باقي. فوزوني الجولة بس. ايه تفضل. جوزيف، انا وراشد كنا نتكلم. okay. تمام، كنا نسأل بعض والله جد قبل شوي، كيف تتخيل زوجتك اللي هي الشكل؟ تمام، فراشد وصف قال انه يعني هذا، فانت كيف تتخيلها؟ كيف تتمنى؟ okay. مش طويلة؟ مهمة يعني. لا مش كثير طويلة. شعرها طويل؟ او طويل طويل او قصير قصير. يعني double يا جماعة. اقول لك شيء جوزيف، اللي دائما الحلو ذا ياخذ وحده هبيله قلتها وخبيله. لا. لا ياخذ كله وحده بيقول هيك، ايه بياخذ وحده مش حلوة. واحدة جوزيف، واحدة حاطة خلاص ودمعة. شكل شعرها بوي. عن جد؟ ها؟ أرحب سلبي thank you يا شباب. ال double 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 9999. سيف شكرا يا جماعة. يا قلبي. ايوه راح يروح ال double triple يمكن. طيب. هي. طيب تحب الواحدة اللي شخصيتها قوية حيل؟ اكيد، اول شيء أنا شخصية أحب قوية أنا وذكيه أحب تكون. والله احب اللي شخصيتها قوية حيل، اللي تلعن يعني شو يعني تطلع عيونك، عرفت صح ولا لا جوزيه؟ صح. والله لا مش صح. طلع عيونك يعني، بس قول عرفت يكون حوار ذكية شخصيتها ايوه فاردة يعني مثلا حالها يعني. تعطيك افكار سلطان لا غدا تسوي زي أجمل، كذا. كفو والله. ترى بتروح ب 60 داهية سلطان. ال double اترك زود. غدا double يا اجمل أخوان. شكرا. انت سكرت ال double، انا ما سكرتوش على اخر لحظة دعانه. انت ما سكرت ال double. ارحب. ايش تبرعت لي؟ يا يوسف ارحب. مطير يا حبيبي ويلهم شكرا. يا يوسف يا ويلهم. يا جماعة انحكمنا مرتين. يا اخوان السؤال اللي اساله يقصد شنو؟ انه ما تكون شخصيتها ضعيفة ولا شخصيتها قوية مرة، تكون يعني شخصيتها ممتازة، يعني تجادلك في اشياء، فهمتوا؟ يعني ما تقول تسكت تقول ايه خلاص سم، لا يبيها تجادله يعني. سلطان تصلح لاختي. Okay don't worry I like it. يا قلبي يوسف قلبه. لبى عينك يوسف. لا جوزيف سوي شعرك كذا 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 كذا. ايوه انا سلطان من باكستان. كذا احلى. يا جماعة الجولة كذا احلى. فتنا بالحيط. سلطان اقول لك شيء، ذلنا مات. اكيد يوم قدمتها مات جوزيف، انجلط قال كيف طلع كذا؟ ادري اعرف. مكروه. جوزيف اذكر الله عادي، إيه اكيد اذكر الله على سلطان. حاذكره بيني وبين قلبي. هيك رح فينا نرجع مثل ما كنا او لا؟ شكله كذا غرت. جوزيف عندي والله حكم سهل، مع اني ما بيحكمك لاني حكمتك قبل شوي. لا احكم يلا. والله جد جوزيف حكم سهل، لو تبي نفذ معك نفذ معك، ابيك تلب انفذ معك عادي، يعني حكم موده. اول شيء اول شيء حب كبير يوسف لا أخوي يعني. شكرا غدا اجمل. شكرا اللي عند جوزيف، اللي عندي كل اللي شكراً على بلبل الكل. عندي وعند جوزيف. جوزيف سارة اللي نبيك تلبس لبس أسوأ لبس عندك، لبس يطلعك سيء، عرفت؟ سوى جزء اذا ما يضايقك. طيب شو رايك وديك وتقول لي مثلا البوس هاي البوس هاي، لأ مش عارف شو يلا حلو، وانا اوديك وقول لي البس هاي والبس. لا ما احنا ما نودي. لا لا عادي عادي, عادي. لا ايه يا okay منيح. Thank you. باقي عن الصلاة راشد لا ادري. هات لنشوف. يلا ويني هاي يا جماعة؟ سلطان عنيد سنابي بالعربي ضفوني، هذا احسن حل تقبل. مسوين مقلب ترى يا اخوان بالسناب. ايوه نكمل ترى، اذا هذا نكمل سوالفنا بالسناب انا وراشد. نعم. تكتب سلطان عنزي بالعربي يطلع لك نفس story. Okay بس خليك لحظة يا سلطان لشوف، لان يمكن بهالاوضه بتروح الانترنت، بس خليك معي لحظة. هات لنشوف. يلا اذا في اشياء انت اختار اللبس. لا هون بين لك هول jackets، في شيء منهم خليك ما في شيء باين. رجع الكاميرا شوي. في كهرب عندك جوزيف ولا لا؟ لا مدوب التليفون. اوه اسف والله اسف. لا عادي عادي. ها طيب من هون في شيء؟ تيشيرت، نبي تيشيرت لونه خايس، يعني احمر على اخضر على اسود على ابي اسوأ تيشيرت عندك. من هول يعني؟ ايوه ايش في؟ يمين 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 بعد. ايه يمين بعد. في الظاهر ثالث واحد. وين؟ اللي فوق هذا اصفر صح؟ هيدا في اصفر، في فوق واحد متخبي لونه احمر. Orange. ايه ها. Orange طلع بالله شوفه. Orange ها. ايوه ممتاز. شيله؟ طلع ال orange طلع. Okay ايوه Okay حلو. راح وين البلاطين؟ مين بدي يظبط الها؟ Okay هون عندك هول، sorry بس مش كثير مرتبه لان هلا في عندك هول ال pants هول الجينز. البنطلون الاخضر. يا ولد ترجم مرتب ما شاء الله عليه. اكيد هو متزوج. ها؟ هو متزوج. ها؟ ايوه الو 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 الو. ايوه راح. سلطان ها يا عيوني انت. ايه اي واحد خلينا هون عم تروح الانترنت لورا. في بنطلون اخضر شفته قبل شوي جوزيه. اخضر فوق فوق فوق. ثاني واحد يمين جوزيف. هون جوزيف بسألك سؤال تجاوبني عليه، انت اللي ترتب ولا عندك ناس ترتب؟ لا انا برتب بس هلا مش مرتبه. نفس اي واحد هول بين هول. اي ثاني واحد. ثاني واحد يعني هاي. ايوه. او هاي؟ لا، فوق. هي ازرق وهي كحلة. ايوه، الازرق عادي. هي اسود. لا، اللي تحت الازرق. هاي يعني؟ فوق يا قلبي، اللي فوق. إيه؟ ايوه، هذا السماوي. هذا، اي هذا. سماوي؟ طيب، okay. لا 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 يا جوزيف، ارجع ارجع. هو. اي خلاص، okay، تمام. okay. طيب، وانا بسوي شو معك. next؟ ابيك تختار لبس. يلا، ايه، بدك هاي التيشيرت مع هي، بس هيك. جوزيف، بالله اعطني الجوال هذا راسي. لا لا، الثالث الثالث. جوزيف، بوريك اغلى تيشيرت عندي. تخيل جوزيف، تيشيرت، اغلى تيشيرت. هات لنشوف. جاني هديه، خليني اوريك اياه دقيقه. هذه طبعا غرفتي، توني مرتبها، غرفة الثانية هذه اسمها، تدري شو اسم غرفتي الثانية هذه؟ شو اسمها؟ اسمها guest room، يعني غرفة ال guest، يعني غرفة الضيوف. حلو، يعني بس يجي لعندك حدا بتقعده بهالغرفة. ايوه، شوف شلون مرتب، شوف شوف شلون. مرتبة، بس ما شاء الله، شوي مرتبة. هذا والله جد هذا اضخم تيشيرت عندي. شوف، جاهز؟ دقيقة، لا لا، هذا يبي له عرض خاص. جاهز، حلوة التيشيرت. ليك بس ليه ما خليتني البس على ذوقي؟ لبستني على ذوقك هلا. اوه، عندي واحدة بتشبهها سلطان. لويس فيتون. Okay، بس مش LV انا. حلوة كتير. عن جد تهبل، صح؟ كتير حلوة. خلاص، اذا جيت روعة. الرياض بعطيك اياها ان شاء الله. يلا البسها، ما حتلبسها يعني؟ طيب، شنو البنطلون؟ البنطلون. خليني أوريك. هيدي بيلبق مع، فرجينا شو عندك option. عندي هذا. Okay، هي كتير كلاسيك معها. Okay. ها؟ فرجينا غير، حلو، بس هي بيطلع معها، حلوة هي. غير، دقيقة دقيقة، عندي بنطلون يطلع، مو يطلع على هذا. شوف هذا جوزيف، خلاص خلاص، done هذا. بني. ما عليك، شوف التنسيق، okay. طيب، فيني انا اغير التيشيرت؟ آه، صدتك يا جوزيف، صدتك. شوف الترتيب جوزيف. لا خلص، بلبسها التيشيرت، يلا ابن عيوني، هي وهي. لا جوزيف، بس هنا مرتب، صح؟ انا وشعيبي ارتب بعدين اخرب بسرعة. طب ليك، وشو بدك البس shoes باجري؟ نقي، في عندي كل الالوان. في عندك shoes خليك ليك، اختار هي، ها، shoes هي احسن، اهين شيء. عندك shoes بني؟ اختار، ها. الاصفر الاصفر، خلاص. اصفر؟ ايه. هاي؟ ايه. لا، ولو جلجأتها كثير سلطان. معقول يعني؟ ما لي دخل. حتى ما حتى انا بلبس معك، اوريك. طيب، يلا. شوزاتي. هي الأصفر. شوزاتي. بحبه هي، by the way، حلو ال shoes. شوف شوزاتي. فرجين، ابيض، ازرق، ابيض، ايه، وين؟ ما فيش الوان. بس كله وسخ، هذا لسه يبي له غسيل، ايوه. طيب خير، خلينا نلبس لكن، حط التليفون والبس. يلا، انا بلبس عادي. كيف عادي هيك انت وعلى الهوا؟ يلا يلا، بلبس وارجع. يلا. طلعني لبسني كل اللبس اللي ما بينشاف، بدي اقتل سلطان. ها، خلصت؟ خلص؟ ايه. هاي سهلة حد. انا خلصت. يا خليني احط ال shoes باجري بس. اي shoes البس؟ دقيقة انا. كيف لا هيدي اكثر الوان جدا متناسقه. يعني لا، عندي shoes غالي، دقيقة. عندي shoes غالي. افتح جولة جوزيف، افتح جولة. يلا. انت ترى انتبه، كان القزاز يعكس، يقولون شافوك. عم تحكي جد؟ اي بس عادي عادي. يا خلصت. ها يلا. يلا. يلا بسم الله. يلا جاهز؟ ايه لو كيف بدك اروح؟ الحين اقول لك. راشد تعال غطى الكاميرا. ابيك تفوز. غطى الكاميرا بس، اقول لك بس اروح هناك غطى الكاميرا بس، اقول لك افتحها افتحها. غطيه. دقيقة بس خلي. يلا جوزيف. يلا خليني اشوفك قبل لك. لا انت مع بعض مع بعض. كيف مع بعض؟ وكيف بدي اشوف يعني انا؟ انت بس تقول 1 2 3 نبدا. okay؟ يا اسمع. ليك انا حطيت عوينات تلبقوا على التيشيرت. حطيت لك يا لا لا يلا غطي غطي غطي. شو بدي غطي؟ غطي راشد غطي. يلا بس. وكيف بروح لهونيك؟ تعال تعال دقيقة بس يجي يبعد. يا يلا 1 2 3 تعال. شفت؟ فرجيني وين هو؟ شوف كثير حلو التيشيرت. ارجع لورا. لا سلطان ما شاء الله، اذكر الله يا اخوان على سلطان، اذكر الله. ما شاء الله. اشوف انت، شوف اشوف انت. يا حبيبي كأنك تانج ما شوف الطقم هنا. بسم الله عليك يا سلطان، بالله اذكر الله على سلطان. طب جوزيف ابيك تمشي من اول شيء لاخر شيء، ابيك تمشي الموديل. طب يلا امشي. يلا. لا يتعقد يا اخوان، لا يتعقد، تكفون قولوا هو لا يتعقد. استر عليه استر عليه. لا لا مو كذا الموديل، مو كذا. هي الاصفر خليني اغير هاي. ها 4 سنوات 4 سنوات 4 سنوات. انا اخر شيء شوف خصم. ارفع والله شوي. ايه روح تعال. ايه كذا اول هنا. شلون هو؟ الله عليك. ايه كذا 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 ال modeling. ايوه سلام. ايوه ايوه سلام عليك. ايه ايه كذا يطلع high waist. وين جوزيف؟ نفسه جا ولا باقي؟ اطلع جوزيف. يا طلع. ايه طلع. شو بنبدا؟ يلا دقيقة. تعال. بس مو لابس shoes. ما شاء الله. اشوف لا موديل. تستهبل ها؟ انا قاعد اقول اذكر الله. يا سلطان وينك؟ ايش؟ خلاص؟ ايش؟ كيف؟ وين ما شفت شيء انا. ما دقيقة خلينا جوزيف عادي عادي. شوف جوزيف جد والله بسألك سؤال. الحين جد الموديل كذا جوزيف كذا مشيتهم جد بعيد عن اي شيء كذا صح؟ كيف؟ اللي؟ صح. واحد داخل دوام. بس شيل ايدك، شيل ايدك من جيبتك. انا شفتك اخر مرة حاط يدك اربع اصابع هنا، صح؟ فيك ايه. كذا عادي. او دقيقة جزء. هذا اجمل كفه. ليك كيف صار شكله. اوه هيدي هي. ما تروح تاخذ shower؟ ها؟ تاخذ shower. حسب منشأ. اول فرقه. هذا اجمل كفه حبيبي. ايش؟ ماشي، عم بتشكر. عيد لشوف. عيط لها. عيد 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 لك شو بتعمل. ولا بدون؟ شو؟ احلى شيء فيها ولا بدون؟ لا، خدها اول شيء، يعني البسها واشلحها انت وعم تمشي. بيدي. ابدا جولة راشد، ابدا جولة او عد الجولة. فاز هو؟ ايه فزت، واحد لإلي. تفوز بالجولة بس بالموديل ما تفوز، سلطان موجود. شلون جوزيف؟ احط هذه كذا، امسكها كذا كذا، صح؟ ايه لا بتطلعش فوق وتحت وشمال ويمين، بدك تركز نظرك بمطرح واحد بس. يعني مو الف وكذا؟ لا ما تلف هيك وهيك، ركز مطرح واحد وضلك ماشي. اركز وين، قدام ولا؟ ركز مثلا براشد وضلك ماشي دغري لعنده. يلا ايش تعال. سوبر. سوى، اتحداك تسويها. يا تكرم تكرم، تسلم تحلى. يا بدك اجي من هونيك كمان. يلا كمان بدي احط وحده على هيدي. يا هي سويتشر. ها ليه تشفط؟ هو ما يشفط. طيب يعني ما عندك كرش؟ دقيقة دقيقة، جايينك جايينك انا واخوي. وقف كذا، حلو، ارفع راسك، ظهرك، شوف ظهرك، خل ظهرك كذا. اول ما تشيل هذه تسوي كذا، شو تسوي؟ كذا خل راسك فوق، فهمت؟ وانت ماشي خل راسك فوق، نظراتك سيده، حلو؟ اول ما اثنين واثق، ابي دخلت واثق، فهمت؟ يلا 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 اي هذه الدخلة، اي هذه الدخلة، هذه الدخلة اللي كذا. اي شوف شوف مشوزه، خلاص استسلم استسلم، طشرته طشرته خلاص. تعال اطلع لي هنا، ارتاح، تعال اطلع لي في خير، اطلع لي كمان كمان. اوب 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 اوب، يتحدى. يلا خلصنا. الله عليك الله عليك الله. اطلع لي اطلع لي اطلع لي الله عليك، اطلع، ارتاح ارتاح، اطلع لي اطلع لي، انزل لنا. ايه انزل، تعال هنا، ولا خايف؟ هذا الميدان. كمان كمان، ايش رايك فيني؟ طشرته يا خوي، طشرته. ما يفوز ما يفوز، يمدينا عليه، يمدينا يمدينا عليه. يلا يلا ايش وش اخر واحدة؟ خلصنا؟ ايش اخر؟ لا باقي اخر واحدة. لوين؟ غدا اجمل حبيب قلبي، شكرا. فالح حبيب القلب، اف اي عين. شو صار؟ شو عم بيعملوا؟ انا مش فهمان. ريت حبيبي في غير زمانه كلك ذوق كمان. شكرا للكل. شو عم بغيروا ثيابهم؟ يتحدوني؟ ما كنا حاطين لهم شوية موسيقى دخل. يلا سلطان. جاهز؟ جاهز؟ ready. جاهز؟ جاهزين؟ يا اخوان اهم شيء ذكر الله، اذكروا الله يا اخوان، تكفون اذكروا الله على السلطي. 1 2 3 يلا. كفو والله. اوه الله الله الله. هلا صعدها صعدها صعدها. الله عليك الله عليك. اطلع اطلع عليك اطلع اطلع لي اطلع لي اطلع لي. يا تكرم تكرم تسلم تحلم. شو بدنا نطلع له بعد؟ شو بدنا نلبس له؟ خليكم. جنس، انا عندي جنس ضيق صار عليه. اي عاد حتى ضيق. لا ضيق ما اقدر، ما يدخل. شلون ما يدخل؟ لازم نفوز هذه الحلقة الاخيرة، لازم نفوز. لازم تخيل سلطان، لازم يستسلم. نحتاج جنس. ايه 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 لازم. يلا يلا. المدير قاعد يغير. ليش اللبس؟ وين؟ وين الدب؟ الدب اللي تحت الطاولة يا غبي. ها؟ الدب تحت الطاولة. شوف لي هاي. ايه وينو يا عمي؟ عندي هو بس. ها؟ غطيه. تعال هنا هنا. يلا يلا جاهز؟ جاهز صح. يلا. شو ها؟ الله الله. ايه 1-0 لإلك. سوبر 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 سوبر. مبروك. وين انت؟ ما اشوفك. انا؟ ايه طبعا سلطان ربح معنا جائزة. يخرب بيت جاكيته جامد. جاكيته جامد. جامد. مين فاز؟ الجاكيت. احنا عاد بنستاذن. لا تعال اطلع لي، انزل انزل لي هنا، انزل لي، شو بدك بعد؟ انزل لي. تعادل. ها تعادل. ترى اخر وحده، ها ترى اخر ايش؟ اخر وحده خلاص، بعمل بعد وحده، اخر وحده. يلا يلا اطلع. دقيقة دقيقة. يلا يلا نبدأ. يلا 1 2 3 اكشن. روح روح. وين راح ذا؟ تعال سلطان تعال. لبس ثوب، لبس ثوب، لبس. وين هو؟ فزت ايه؟ راشد. راشد. دقيقة دقيقة. وين هو؟ جاء بس عنده مشكلة بيرجع، فهمت؟ فثواني عطنا ثواني، خليك على الزي اللي انت عليه. ها؟ برجع بعيد يعني؟ لا لا خليك اذا قلت لك اظهر. يلا خليك. ايه وين؟ لحظة خليني اشرح حالي هيك فليب. يلا يلا 1 2 3 تعال سلطان. ايه روح. شيف شيف شيف. الثوب غير يا شباب. احنا لو مكرش يزهان الثوب عادي. لا الثوب هذا انا اقول لك شغله جوزيف، اللي تعال اقول لك، انت ما تلابس سروال؟ انا اكيد. لا لابس والله. لا ما لبس طويل. لا ما لبس طويل. طيب اسمع. سلطان انت بس فزت بقلوبنا عرافي. جوزيف جوزيف في خياط هنا بالرياض، اذا جيت انت ان شاء الله على خير بوديك له تفصاله. شوف توني حلوة. لا حالات يكون قلا. شوف انا اقول لك شلون جوزيف. جوزيف اللي المفروض حالات يكون هنا حنا حقين حطين، يكون قلاب تمام. هذا سحاب الحين تمام، وهذه احلى تكون فضفاضة، عرفت؟ okay ايوه، وهذه تكون عادي، في ناس تحب. يلا اخر وحده بتبدل اكيد، اكيد بتبدل. راح بدل اخر لبس، يلا راح بدل. بعد ما ابدل وحده؟ اي ما يصير بثوب، يعني ما تقدر تكمل بثوب ولابس يعني شورت. حارجع اللي كنت لابسه انا. ايوه ارجع. يا كله لابسين. يا جماعة سنابي تكتب بالعربي سلطان عنزي، ضيفوني شوفوا فعالياتي انا وراشد. اليوم كان عندنا لقاء على قناة روتانا خليجية. بس تدري سلطان انك فزت عليه وحشمت له، ما عاد يمكن يتحداك مرة ثانية. مو انا مشغل اغاني جوزيف يا الربع، قاعد ابخر انا قبل الصلاة. يا يجيب لي شاي قبل الصلاة. يمكن بعد ما خلصنا انا رجعت ما كنت. اي لا انت كذا كنت ايش فيك تبي؟ اخ يا اخ جوزيف ما شاء الله رجعت الكهرباء عندكم. ايه ما بعرف لجبوها هلا. طيب جوزيف نلعب اخر جولة بس حكم وخلاص. إيه والجولتين اللي راحوا لمين؟ ها؟ والجولتين اللي راحوا انت فزت؟ فزنا مرتين ما شاء الله. يا جماعة تدرون ما باقي شيء ونصير اجمالي اللي دخلوا البث مليون. ما شاء الله راشد تستاهل، فضل الله ثم لك يا راشد. لا انا ما سويت شيء، وجوزيف والداريا وكل شخص طلع معي guest واللي بال comment، الله يسعدكم حبيبي قلبي يا سلطان. تعال بصورك جوزيف دائما موثق. وين اسمع جوزيف، يلا اعطنا احكامك. يلا العاب اخر جولة فاصلة، الفاصلة الكبرى. الفاصلة الكبرى. احنا انتم الاساس. انا قلت بسناب، قلت كل شيء بفضل الله. يا جماعة شكرا لكل اللي يا جماعة اللي بلبث عندي ضيفوني، ضيفوا جوزيف. جوزيف من امتع بثوث. تدري جوزيف انا صاير افتح بث ما اطلع قستات الا ليك. انا بنقيهم هيك تنقية بصراحة. لا انا صاير ما احب اطلع قستات. لا بس الاشخاص اللي بتعرفها لازم او لا. لا يعني بس انت ويمكن 3 4 اشخاص. صح انا هيك كمان. ما ادري شو السالفة. تدري ايش يبان لك شاي برد الشاي. ليك هو الواحد بده يريح شوي، بحس بده الواحد يريح. جوزيف انت ارحب ريدان، ارحب يلا حيهم. اخ يلا يا شباب هيدي اخر جولة، شكرا للكل والله ما قصرتوا. الله يسعدكم comment، الله يسعدكم، الله يسعدكم. وراشد ضيفوا راشد، اي والله ضيفوا يستاهل، خلنا نشهره. عشان يصنني كذا. هو ما يحتاج أن يشهر، هو مشهور، هو اللي شهرني. ايوه يا جماعة الخير، تكفون اللي بلبت تكبيس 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 تكبيس. وانا تكبيس يا جماعة، تكبيس وشير. 20,000 لو كبستوا توصلون كم يوصلون راشد؟ لو كبسوا تعال، أنت وين كلهم مندس؟ قاعد ابخر كنت. لو كبسوا كلهم يمكن نوصل 60 صح؟ 60 60 70 الف. وليه ما يكبسون عندي؟ ارحب خلاص ارعب خلف من يا أول. زينة. يا رب اللي يكبس الله يرزقه. يا جماعة. اذان ارحب. خلف حبيبي شكرا. متى يذن يا اخوان؟ خلينا نجيب مويه. لا مطول الاذان، احلف. كم متى يذن؟ الرياض. ايه تدري على الطاري، تدري كنت بفتح موضوع جيران انتوا خوات. هلا الساعة 4 سلطان صح؟ ايه جوزيف ترى بكره لا تفتح بث الظهر وتطبخ. لا. عندك متابعين، عرفت قصدي؟ ايه ايوه هذا فضلا لا امره ولا انت حر تسوي. انت اخو عزيز وغالي، والله ما ظل وقت، ظل نص ساعة. نص ساعة 9000 يا جماعة، double. يا جماعة تكفون، تكبيسكم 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 تكبيسكم. يا قلبي انت وياه، يا قلبي. double يا اخوان، ال double. لونه. اي والله double. ناقة او طير، ناقة او طير، double double double. ناقة او طير. يا قلبي انت وياه، يا قلبي. اوب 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 كفو اوب. يا اف اي. اها نظامك خلف تدعم عند اخ اخ. يا جماعة فوزوني على جوزيف، جوزيف مشخصنها ضدي قبل شوي، غلط علي. وش قال؟ قال تدري اللي ولا ولا كبسون تعديناه. كل والله عندنا كبسون، اي شكرا. كبسوا كلهم. رهف الكل. هذه مويتك. لا تبي مويه اجيب في الثلاجة. يا اخي ما يا اخي الله لا يهينك يا قلب اخوك. اف اي حبيبي. راشد جيب كثير كثير. تكبيسكم يا جماعة، هذه اول جولة العبها. غدا اجمل حبيب قلبي كمان شكرا، والله ما قصرتوا. اخ اخ عشت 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 عشت. ليش؟ آخ. بس ليه سلطان سؤال منى حبيبتي شكرا. ليه ما بدك عيون سلطان انت ما بدك تطبخ لترجع تفطر بكره؟ او انا متى راح اطبخ؟ انا قلت متى راح اطبخ؟ ان شاء الله اليوم اذا الامور طيبة باذن الله، بعدين ان شاء الله على خير. بفتح بث العصر، بنطبخ، بنسوي سمبوسة ان شاء الله، بلف السمبوسه اليوم العصر ان شاء الله. راشد تكون معي ولا؟ ايوه، يا من حسابي يا من حساب راشد. ولا والشيء الثاني نفطر طبعا. اي ما تدري جوزيف شو؟ في مطعم تكفل برعايتي. شو يعني امن لك اكل صبح ظهر عشية؟ تخيل، قال انا اللي برع السلطان، تخيل. انا بدي هيك. ها؟ انا بدي هيك. ما في احد يرعاك. تخيل مطعم قال سلطان احنا رايحين نرعاك، تدري ايش راح يسوون؟ شو حيسوون؟ تخيل المطعم وش قال؟ قال سلطان كل يوم يوصلك فطور وسحور. فطور، wow. مقابل تصور إيه؟ لا، مقابل كل اسبوع اسوي اعلان. انا ما شاء الله. طيب حلو كثير، حلو كثير. انت كل شيء والاكل صحي تدري. انا ليك، انا عامل اتفاق مع الجاره. لا اكل صحي، اتفاق مع الجاره اللي ارسلت لها الحلا. صح، كمان هي بتعمل الاكلة وانا بعمل او الحلا او يعني او الشوربة او السلطة او الهاي. اها ما عندنا جاره زي كذا. اها بالله الجاره اللي انت قبل فترة ارسلت لها التراميسو. ايه هي هون بالوجه. اها طيب. مثل امي يعني سلطان. كيف اتفقتوا؟ كيف كان الاتفاق؟ المها هلا الاتفاق كان انه هي بتحب الاكل تبعي. اكيد تحب الاكل متاكد. بس انا ما عندي وقت يا سلطان. اسلم. لا عادي عادي عادي. هي جارتي مثل امي يعني، جارتي مثل امي. هي زوجها وولادها. عارف الجملة هذه. ايوه ايه. فاتفقنا نعمل انا هيك هي هيك، لانه انا ما بلحق، مرات عندي شغل. ايوه، فهي تطبع يا قلبي حنون، بسم الله عليك. تعرف مقطع عند القحطاني تقول حنون بس. حنون. تعرف المقطع هذا ولا لا؟ حق هذا دقيقة خليني اسمعك. والله جاء ببالي لا شغله. ها عرفته؟ الحكم الاول. دقيقة. حنون الله يلعنك من هنا لعندك. حنون الله يسلط. حنون الله يلعنك من هنا لعندك. شكرا لكم يا جماعة، والله ما الله عليكم. ايوه اسلم. okay، الحكم الاول، الدعم الاولى للهيدي بدها انك تعمل لها follow. هي اول حكم. okay. مين؟ اللي دعمتني اسمها FA، مبينة عندي. مو بس انا ادعمها، دام ادعمتك مو بس انا اضيفها. دقيقة، comment كم في بلبث؟ 20,000. تكفون تكفون تكفون، بيض وجهي. دام دعمت جوزيف كانها دعمتني انا ولا دعم راشد. صح. تكفون حبيب قلبي يا سيدي. ايه تفضلي. ما هي بدها هالحكم للدعم يا جماعة. لا عادي، هذا هو حكم ثاني، حكم ثاني. حسابها خاص. الحين لا، حتى لو هذا حكم، هذا حطه على جنب، احكم. لا بابا نحكم للزلمه. لا. طيب. والله لا تحكم، والله هذا انساه، هذا مو طيب. انا عادي، انا اجلدك بالاحكام، بس هذا حسابه خاص، ادري comment وغيره. يلا احكم. طيب يلا. طيب سلطان، بعد باقي شغله بتصير سوبر، اللي هي شو؟ شو؟ ايش؟ انك تكون مقدم برنامج. حلو. حتكون انت هلا مقدم برنامج على الهوا، بقى حتطلع على الهوا، بس بدك تكون بنشرة أخبارية، يعني بدك تعطيني أخبار. لا، النشرة الأخبارية ما يكونون بنات دايم. لا. أشوف أنا أسلم. لا. مش الطقس. أيوة طيب. أخبار عادية. حلو. أو بدك تكون صحافة على الأرض وأنا بحول لك. لا أنا مقدم برنامج. لا يكون صحافة على الأرض. ها؟ أنا بكون بالبرنامج، أنا بكون بالهيدي وبحول لك الاتصال، شو رأيك؟ معنا سلطان من الرياض، تفضل. كذا يعني؟ ايه مثلا مقدم يلا. بده يكون مقدم. انا امنيتي اصلا من وانا طفل. وقف تري وين؟ عارف ما عليك، هنا راشد وهذاك stand. لا وقف برا وين؟ في البلكون. والله؟ ايه خلي والجيران عندك مكان خالد، فهمت؟ الجيران ينزعجون. سولف عادي، حط السماعة وسولف. هل تسمعني جوزيف؟ اجل اسمعك يا راشد. نعم، انا الان في مدينة الرياض والاجواء الرمضانية زي كذا. هذا طقس ولا؟ لا صحيح. يلا انت سلطان مين حتكون؟ انت المقدم البرنامج؟ مقدم البرنامج يلا. طيب يلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معاكم السلطي من برنامج ال news تيك توك news. حنا الحين نكلمكم اخبار الساعة 4:30. اول شيء نحب نقول لكم بارك عليكم الشهر، ونبدا بالخبر الاول. جوزيف مدور يغار من الشاب سلطان عنزي ويموت قهر منه. الخبر الثاني، خد اتصال معه لجوزيف، خد اتصال. معنا جوزيف من بيروت. اهلا استاذ سلطان، كيفك؟ استاذ سلطان، هيدي كلها شائعات الغيرة وكل هالاخبار اللي عم تطلع. انا من عندي ومن عند جوزيف بحب طمن كل مشاهديني وكل بحبوني انه هيدا كله كلام عار عن الصحة، كله خطأ، كله حكي فاضي، عالم عبالة تألف أخبار وقصص وأنا بنفيها من جهتي. استاذ سلطان، ألو، عم تسمعني؟ سلطان، ألو، علق على سلطان، ألو، علق على سلطان. لكن الأخبار هي خاطئة. هو لوين راح؟ رجع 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 رجع. انا النت عندي ما الو الو الو، ايه استاذ سلطان معك. هلا هلا لا معك. تنكر كل شيء مرتبط بالادلة. سلطان كان رسام، صرت رسام. سلطان يطبخ، انت ما كنت تطبخ، صرت تطبخ. سلطان، هل تنكر الشيء هذا استاذ خوزيف؟ اكيد اكيد سلطان، بنكرو وبنكرو وعلنا قدام كل المشاهدين انه هيدا لبسوني هالتهمه وانا ما خصني فيها ابدا، بس ممكن. ايه اسلم. وين شو هالمراسل هذا اللي بيتنقل من اوضة لاوضه؟ لا لا لا، بيأذن، قبل لا يأذن بنسوي كاسة شاي بعدين مويه. إيه، يلا لحقوا. ها بيأذن بعد شوي خلاص. جوزيف جيب الكاسات تكفى، انا اسوي المويه. جوزيف، انت حلم حياتك تكون مراسل؟ انا لا، حققته. انا كان حلمي اكون مذيع وهيني مذيع، هيك كان حلم حياتي. ها؟ هيدا كان حلم حياتي، كون مذيع. والله؟ والله. تدري انا بعد امنيتي، تدري ايش؟ اكون لاعب كورة. عم تحكي؟ لا انا ما بتعني لي بصراحة. اول كنت لاعب، تدري اول لاعب كنت لاعب كورة. عن جد؟ ولا وقفت؟ جاني اصابه. ايه. هو لاعب كورة يعني، طيب جسمه متناسق. كانوا يسموني النقطة. يعني كنت قصير وسريع. ايه مش مهم، مهم كنت عم تلعب وتفوت شو اسمه جولات. جول كنت، ايه نعم. طب لا سلطان، هلا كسلطان شو هواياته سلطان غير لعب الكرة؟ الصيد. لا لا، الصيد؟ الغزلان. بس ما عمري صدت، تدري؟ يعني يحب الصيد. بحب الصيد بس مش مجربه. يسموني كريستيانو حطين. نعم كمان. اوه لا، واصل على الثقيل. نعم مو شوية حنا، مو شوية. تعال اطلع لي اطلع لي. مو شوية يابا، مو شوية حنا. يا ويلي هلا على الفيديوهات وين حتصير؟ جوزيف دقيقة ولا قطع كلام راشد. جوزيف ايش رايك دام احنا برمضان الحين نسوي شغله انا وانت؟ نسوي يا حلا، حدد وقت. يلا يلا اي ما تبغى. والله ما امزح معك، ايش رايك راشد؟ تحدي نفس اخر مرة، حلا. طيب ايش رايك تسوي حلا البيبسي؟ okay، وانت شو بتساوي؟ حلا السفن اب. تعال نعمل تشيز كيك او لا، تعال اعلمك ما عندوش فرن. ما عندوش الفرن. باقي الظاهر 16 دقيقة. اي باقي يا جماعة الخير، باقي 3 دقائق، باقي 3 دقائق. هذا نبي ناخذ معنا. انا بروح. تروح وين؟ دخل؟ ايه دخل معي. ايه طيب بس سهلة. شو رأيك سلطان نعمل قطايف؟ لازم اخذ كورس فيها اول، بعدين بعمل. لا لا ما بدها شيء. ها؟ ما بدها شيء. طب ليك حلا البيبسي ما بده فرن؟ لا لا ما بده فرن، حلا البيبسي جدا سهل. بيبسي وبسكوت ودريم ويب بس. ها هي؟ لا لا في اشياء برسلها لك جدا. بس قصدي ما بده لا فرن ولا شيء مثل ما عملنا التيراميسو. لا لا ثلاجة بس، تخليه بالثلاجة نص ساعة. okay سهل سهل. تدري بعد ما سويته جوزيف انا ولا الحمد لقيت ناس كثيرة حاطة الطريقة حقته. انت شوف التيراميسو يا سلطان، ما عم بيطلع لي غير تيراميسو على تيك توك. تيراميسو رايح، تيراميسو جاي. تيراميسو كله. ايه كله تيراميسو حط. اليوم ان شاء الله على خير. اليوم العصر انا ان شاء الله بطلع بشتري باذن الله، بشتري فرن. okay. وبسوي. طب تسمح لي سلطان اهديك اياه للفرن انا؟ لا والله ما يجي. عن جد عم بحكي. والله ما يجي. والله ما يجي. والله انت ما هيك ما خذوا هيك ذكرى، ما اجي لعندك، خذوا هيك ذكرى انه اذا جيت هنا تبشر بالهديه، اما كذا لا والله ما يجي. ما هي زيت حسبني جيت. والله العظيم ما يجي والله. كيو جوزيف ادري والله ونعم فيه وما يقصر، وافي وكريم وكل شيء، لكن والله ما يجي. شوف بالله يوم منسدح، اول مرة اشوف واحد منسدح ويدخن، عمره مر عليك واحد يدخن وهو منسدح؟ هذا اسمه ها؟ تودعها. اخ لا والله عبالي هيك جيب له شو اسمه هيك تذكرني جوزيف لا والله ما يحتاج، ان شاء الله على خير. تنور المطبخ، تنور البيت. حبيب قلبي يا سلطان، خلص من كل بيت ونطبخ سوا من نفس المطبخ ان شاء الله. ان شاء الله على خير، ان شاء الله تنور يا عيون اخوك يا جوزيف. ما حبيبي بطول. يلا سلطان، انا بدي اقول لكم عن جد شهر مبارك عليك وعلى كل متابعينك وعلى راشد حبيب قلبنا، بشوفك يا بكره ان شاء الله. بعد الله يسعدك. عليك بس تكفى جوزيف لا تزعل ان فزنا عليك وكذا. جوالك وينه يا رجل؟ معلق. عنده. متاكد؟ إيه. من عندي؟ يلا بس من عندي رحت بشوف وين جوالي ما ادري يا اخي. اخ اخ واحدة في واحدة يا جماعة، في واحدة بلبث من كثر مو خفيفة راشد، عندي واحدة بلبث خلصت مرحلة الخفة، يعني أنت تسمع بالخفة تعدتها، أتوقع إيش تقول؟ وش؟ من كثر ما هو cute حتى هو يعلقك cute، مدري حتى هو يعلقك، يعني هذه خلصت مرحلة الخفة. اثقلوا صح ولا لا؟ الشكل مو كل شيء. خلصت مرحلة حتى تعليق cute يوم تفي فيك شاركت والله هذا اللي قال wow مالك الا انا، مالك الا ولد عمك. اخ اخ تركي قس، تركي مو فاتح. شاي راشد، تبي شاي؟ والله العظيم ما جبت كوبي عشان كذا ما ابي شاي. يا ولد الحين والله ما ابي يا انت غبي، صادق ولا تمزح؟ والله ما ابي، ها ما اشرب شاي انا. ترى ما باقي شيء، باقي 20 دقيقة. اي ما اشرب شاي. تدري وش احلى شعور؟ يا جماعة احلى شعور لما يأذن الفجر برمضان تروح تمشي للمسجد تدعي ربك على هالجو الحلو، بعد كرشة شايمنا، بعد عاد تتفاهم مع الدنيا هذيك. هذا اهم وقت عندي انا. تقرا لك ايتين قران ترجع. تدري سلطان اقول لك شيء؟ شنو؟ تدري كاني بفوز عليك بس لو لمساتي ممكن فاز عليك. اكيد راشد، انت لمساتك هي اللي غيرت بكل شيء، هي اللي لعبت بالبرنامج. كان يفوز عليك، انا اعرف المدن والمجسمين ذولا لعبتي. والله؟ اي اعرف حركاتهم، اعرف كيف يتعاملون مع اللبس، كيف يسوون. يعني واضح. واضح إيه. يعني احنا مجسمين عندنا ميزة حلو، اسلم. اللبس يزهانا يعني، فهمت؟ صح، وانت من المجسمين طبعا. اي انا ما شاء الله تدري كم يعني نسبه الدهون عندي؟ كم؟ 1%. كم؟ شفت شحمه اذني؟ ايه هذه فيها دهون بس. الله الله، تدري انا كم نسبة الدهون عندي؟ 2% بس، تخيل. اي خلينا نذكر الله، احنا قاعد نسولف ترى ما ندري، خلينا نذكر الله تكفى. هم يحسبون هذه كرش، تدري هذه وشو؟ هذا عضل. ترى هذا ال six pack. اي هو 6 ال six pack. هو عضل بس سلطان عنده العضلات 12. من كثر ما انا مجسم إيه. من فجر العضلات. يعني سلطان عنده 12 slender pack. الحبيب شايف. يعني مواصفات مرسيدس تدري. اذن ما اذن عندنا. الحين اخر guest قبل لا نقفل، ناخذ guest من وين؟ من وين يا راشد؟ من ال explore ولا ما في احد؟ تدري شلون؟ لا انا ما بقفل، بوصل مليون ان شاء الله على خير. باقي 7000 اوصل مليون مشاهد البث. share البث. يا جماعة تكفون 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 تكفون، اكتب بالسناب سلطان عنزي بس يطلع لك سنابي، ضيفني. واذا ضفت سلطان مسوي لي mention ضف. ايوه رورو، ارحبي يا رورو ارحبي. هذا اللي اقول لك عنه، اعرفها رورو، هذا الشيطانه. تري يعجبني فيها وش هي؟ ما عندها ما صميمها قدح كذا. هم أربعة مع بعض، رورو، هاز، نوف، من رورو هاز نوف. ذكروني رورو، اكتبي رورو. اي صالح مو طالع لي. ريناد، لا الاربعة، غيم، ارحبي غيم، وفا، ايوه وفا، ايوه الاربعة هذول، وفا رورو وفا، دقيقة، وفا رورو هاز، الرابعة، هذول الاربعة هذول مسوين. طبعاً. وعندك عبوره وار اي، هذول مع بعض. ملاك. ايوه، وعندك لا صايد ريناد، هذه حق التصاميم، ارحبي ميعاد. ريناد هذه حق التصاميم مضروبة، يعني مثلا واحد يضرب الارض تطلع صوره، عرفت؟ هذه ريناد، هذه ريناد الطفلة عندنا، عرفت؟ سهام الثقل، التكانه اللي لحالها ما لها دخل بشيء. لولو هي اللي تتحكم بالبث، يعني هي مديره البث. سهام الله يسعد. لولو هي مديره البث، يعني شلون اقول لكم يعني؟ الام بالبث. ها؟ الام بشاير، ما نقدر نقول. اي بشاير، الأم. بشاير الشيخه بشاير. لولو ايوه. انا نيمو، انت الكل بالكل. ارحب يا راشد يا عيون اخوك. نيمو شلون اقول لكم؟ نيمو طفلة البث، طفلة مدللة عندنا. من تبون بعد؟ لا ابي الاسماء اللي لولو تجنن. لولو بحالها. لولو اقول لكم شغله فيها. لولو مثلا كان عندي لقاء اليوم، تراني انا اعرف حتى وش يفكرون فيه، تخيلوا اعرف وش تفكر فيه لولو. توما توت، المشرفين اللي عندي اللي بلبث دايم. تخيلوا مثلا عندي لقاء صار شيء يضايقني، ما يجون يقولون سلطان ترى كذا كذا والناس، لا يخلوني يظلون ساكتين. ليه؟ تدرون غالي ارحبي، تدرون ليه؟ عشان ما اجي اللقاء واصير شيء ويضايقني وما اعرف ادي باللقاء زين، تدري ولا لا؟ يعني اليوم لولو ترسل لي موضوع ما تكلمني عن موضوع. طبعا مو بس لولو، كلهم نعم فيهم يعني اقول لكم دقيقة وافين، تصاميمكم تهبل وانت تهبلون. ملاك، شوفوا انا ما راح اذكر اسم ملاك لان ملاك حاله خاصة. ملاك يعني لو بقول شكرا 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 ما راح فيها حقه. ملاك حاله خاصة. مرحبا بشاير، والله جد ملاك، حتى يوسف يصفق. ملاك بعد الله هي لها فضل كبير انها ملاك عسلي، والله عسل. عشان كذا ما راح اتكلم فيها، حتى هي ما تحب المائقات لا تمدح. كلكم فيكم الخير والبركة. رورو، تدري رورو اكثر، رورو ضيفوها. اشرب ماي، كم باقي؟ باقي 4 دقائق. والله خلاص اوقف شاي يعني؟ لا اشرب. ها؟ نوفاني يا جماعة عندها حلم، وحلمها ما راح يتحقق، لأن تخيلوا نوفاني تحلم أنها تصير مشرفة عندي، ترسل لي سلطان تكفى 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 بصير مشرف، ولكن تبطين يا نوفاني، تبطين. نعم، ولا راح تحلم بالإشراف. ترسل لي تكفى تكفى. جوزيف يمدحك، الله يسعدك جوزيف، رجع له شغل. ما شاء الله اجمال اللي دخل البث يا راشد مليون. شوف ما شاء الله حلو الرقم صح؟ جزاك. بصور احط سناب. صور يا بعد قلبي. تستاهل والله. حلومه، ارحبي يا حلومه، ارحبي يا جماعة. اللي اعرفهم قبل لا اقفل اكتبوا بال comment RN يا قلبي، RN يا قلب قلبي. عبد الله منور البث، اشوفك عبد الله، اشوفك عند بث البنات. يا هلا ابو خالد، تعال تعال قس، تعال قس ابو خالد، تعال قس، خلنا ناخذ ابو خالد. منور ابو خالد، منور. ان شاء الله يقبل. ادعوا لي اليوم اختبار، الله يوفقك. تركي يا جماعة شاف نفسه سحب على بثوث، وش عنده ما ادري، فجاة نبي قست، ارسلت لقست يقول ما يقدر. يقدر بس يقدر. يوسف يا قلبي يا يوسف، شوف R هذا اللي نكه R، انا اغليها حيل، ولكن في شغله واحدة ما احبها فيها. هي تعرفها زين. تعلقين بالمقاطع اللي تضايقني، تمنشنين، تسوين شيء، ترى الشيء هذا يضايقني. انا الشيء هذا انا ما احبه. ولا انت اغليك غلا مو طبيعي، تقدر يا يعني غلاك خاص عندي وانت عارفه. الا تقدر كفو. انا MK منور يا قلبي. منو R دايم تدخل بث وتكتب بال comment. عبوره منور عبوره. شيء خلاص بنوقف شات. يوسف اخر فترة، دقيقة وين راح ال comment؟ يلا راح ال comment. اي والله صادق اللي كتبت. يوسف اخر فترة يعني اي والله. الله يسعد يوسف، الله يسعده، الله يسعد ويرزقه من زود ان شاء الله. وفا حاطه صورة وفا حاطه صورة الداعم هذا شو اسمه؟ جهاد القوي. بالله اي وفا صح عليك، اسرقيه جيبيه عندنا وفا. هي هذا الذكاء. ركزي على اهدافك الله يسعدك. يا جماعة أبي اللي أنا حافظهم دايم بال comment، أبيهم يكتب comment، أبيهم يكتبون بال comment. أوه K7، K7 منور يا قلبي، منور يا عيوني أنت. K7 هذا يجيني واجد بالبث. K7 كل بث تلقاه نايم بالتيك توك بس ماشي. حنان ارحب يا حنان. حنانة داريا زعلانة، قولي لها قولي لها ترجع لعقلها. حنان تصمم مدري وش والله. حنان اكثر واحدة متضايقة انه بنتهاوشين. ايوه حنان احسها تنبسط، عرفت، اذا في تصميم. وبعدين فيها مشكلة تدري وش؟ ايش؟ ما تنصف يعني، تاخذ نوع رد حق داريا بس ما تاخذ حق الثاني. تكتب تم القص، تحط تحت هاشتاجات. ها؟ اشرب اشرب مويه، اشرب مويه. باقي ما اذن، باقي. قول اسمي بالتلفزيون، تعالي. قول اسمي بالتلفزيون. ارحبي جيجي، انا ما مر عليك اسمي بال explore، ونعم فيك. اكثر واحدة يمر علي اسمها قبل فترة بال explore واحدة كان اسمها ترف. تمام، ترف طبعا، وفي واحدة اسمها نور. تدرون عندي واحدة بسناب ماني ضايفها، نكها نويزي، نور نويزي كذا. هذه وش تسوي بسناب؟ اقولكم وش تسوي. سلطان فلان صار عنده 1 2 3 لازم تروح توقف معه. سلطان مثلا سلطان لا تنسى وانت باللقاء تسوي تراك مثل اخوي وابي لك. لها 2 و3 شهور وهي ترسل لي هالاشياء هذه. الله يسعدها ويوفقها وينور دربها ويكتب لها الخير دنيا واخره. والله العظيم. لا ما تعلمني، ما تعلمني، اتمنى لي الخير. حنان ارحبي حنان، اخبارك واخبار امك؟ في واحدة اسمها ترف، هذه هذا اللي يتكلم تلقونه موجود. لا زعل داريا، ما زعلنا داريا، بعدين داريا ما تزعل، حتى لو زعلت حتى 2 3 أيام وترجع. آخ ما أذن، ما أذن، أنا فاتحة، أنا وراشد فاتحين هذه، ها تشوفون؟ تدري عندي دوام اليوم. ترف منورة يا ترف والله. أمل باقي 6 دقايق. عب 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 عب. خلاص أنا فللت. ها؟ فللت. عب يا رجل، عب، باقي 6 دقايق. والله فللت. ها؟ عب يا مسلم عب. والله اني فلت. ها في مكان، في مكان باقي هنا. تخيل سلطان قلب جمل. ايش؟ متحمسة نفسية راشد بدون بخور، ما انصحك يا بشاير. يوه مدخنين يا ستار. تدري على طاري مدخنين، اكثر ما افصل عليك الظهر. اكثر موقف ماني ناسيه، اكثر موقف ماني ناسيه الواحد يدخن. تدري وش؟ مرة سويت فطور عندي بعرعر، وعزمت واحد من اخويا من اهل جده، زهران، الله يذكره بالخير، نعم الرجل. المهم جاء افطر عندي، بعدها ويوم مشى، لما مشى وش سوى؟ يقول سلطان تعديتك شغلت سيجارة. تدري ايش صار فيه؟ داخ، يقول راسي صار يفر، وقف يمين ودق علي. ها؟ فر. وش يجيك هبوط يعني؟ لا مو انت صايم. ايه حلو. ف المخ صدمت امه في النكتين، عرفت؟ حلو. فتجيك هذه الدوخه. اليوم انا ما اول ما صحيت إيه. شفت صايم قلت لك يدوخ الجسم فاقد. اها عشان كذا مصطفى يدخل شيء غريب. شكرا سلطان، انتم اللي شكرا. يلا يا جماعة الخير، الله يوفقكم، الله يوفقكم ويسعدكم. شوف يسعدكم وينور دربكم. الله الله بالصلاة، صلوا الحين وقروا قرآن، ما شاء الله 13,000 بلبل. بقول لكم شغلة، خلنا نكسب أجر يا جماعة. الحين تقفل بث، تقرأ قرآن وتصلي بعد إذنك أنت وياه، وحنا الحين بنقفل نبي نطلع المسجد هنا. تمام؟ كان ودي إني آخذكم معي، لكن بإذن الله وقت ثاني. اللي ما ضافني سناب يضيفني. حب كبير لكم جميعا، group محبين السلطي، حب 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 كبير. جعل اثنين جابوكم الجنة. تامروني شيء؟ يلا فمان الله. خير.